السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. رجعت لكم بعد غياب 4 ايام تقريبا، كنت شوي مشغول، فان شاء الله راح تكون رجعة قوية. المهم اليوم عارض لكم برنامج تصوير او افضل برنامج تصوير للاندرويد. هذا هو البرنامج واكثركم يعرفه، اسمه Screencast. بس هذا الاصدار يختلف عن جميع الاصدارات اللي هي الاقدم من هذا الاصدار واجدد من هذا الاصدار. قبل كل شيء احب اقول لكم ان البرنامج هذا يحتاج root. طبعا البرنامج ميزته مختلفة عن جميع الاصدارات اللي هي اجدد منه واقدم منه، والاصدار هذا لا هو اقدم قديم يعني كثير او جديد. فالبرنامج هذا ميزته يصور لك نقاوة عالية جدا، يعني لو تشوف النقاوة ما شاء الله نقاوة عالية جدا. ندخل اعدادات البرنامج، هذه اعدادات البرنامج نفس الاصدارات الثانية، بس ممكن تلقوا اعداد او اعدادين جديد. فبس انا راح احط لكم رابط البرنامج بالوصف، تحمله من ميديا فاير، تضغط على الرابط وراح يدخلك ميديا فاير، تضغط على download وراح ينزل لك البرنامج ان شاء الله. طبعا حجمه ما هو كبير مرة، 3 MB ونص تقريبا. هنا وصلنا نهاية الحلقة، أتمنى أنكم استفدتوا من الحلقة رغم أن الحلقة كانت قصيرة جدا، بس عرضت لكم برنامج التصوير هذا، إن شاء الله أنه راح يفيدكم ويعجبكم. وبالأخير لا تنسون ال like وال subscribe إذا كنت ما مشترك، يعني اشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك، وحط تعليقك أو طلبك اللي تبغاه، الشروحات يعني إيش تبغاني أشرح لك، عادي يعني راح أشرح لك شرح خاص لك لعيونك بس. فبس المهم لا تنسى هالثلاث أشياء. مع السلامة وأشوفكم على خير بالحلقة الجاية.